السلام عليكم، معكم الاستاذ منير شبوه استاذ اللغه الفرنسيه. الوغ جماعه اللي مازال ما بداوش لي ريفيزيون ديالهم اللي راهم مبحرين، اللي راهم ديكوراجين، اللي دايرين في بالهم بلي ما عندهمش وقت. مازالكم بزاف وقت منا الفان جوان وبزاف وقت حتى الموا سبتمبر. دونك نتا وجدوا روحكم نتوما لو موا دو جوان، شهر جوان، لا فان تاع جوان، وجدوا روحكم في الفرنسي معايا. راح نعاود لكم بروغرام من جديد، من دار جديد، من الدرس الاولاني حتى بروجي 1 ونروحوا لبروجي 2 حتى لاخر باذن الله. خاطر الا داروا لكم ليكزامان تاع الباك في جوان سيرمون راح ندير لكم على زوج وحدات اللي هو بروجي 1 تكست هيستوريك ولا تكست دوكيومون ديستوار، والوحده الثانيه بروجي 2 اللي هو تكست ارغيومونطاتيف. الوغ يا جماعه راني نشوف في لي ريزو سوسيو بزاف لي جروب وليو يروحوا يراجعوا، يروحوا يقراو على روحهم دي كومونتير، راهم يقولوا الباك في جوان، راهم يقولوا في اوت، راهم يقولوا في جويي، راهم يقولوا في سبتمبر. ما خليك ما تضيعش وقت، تضيع وقت كاليتي، ما تضيعوش وقت يا جماعه. ركزوا في القرايه تاعكم، على القرايه تاعكم. قعد لكم شهر ونص ولا شهرين زيرو روحكم فيها، تو تي بوسيبل، كل شيء ممكن. تبعوا ان بون بروغرام وتكلوا على ربي. الوغ اليوم ان شاء الله واش راح نديرو؟ راح نشوفوا لو تكست هيستوريك ولا لو تكست ديستوار ولا تكست دوكيومون ديستوار بلوس زائد راح نديرو البرنامج معناتها اللي راهم بحر الاحرار، اللي يقراو بار كوريسبوندونس، اللي ما على بالوش كاع واش كاين في البروغرام. اليوم راح يعرف البروغرام، راح يعرف واش لازم يقرا، على ماش لازم يركز، وشنو هما الاسئله اللي يطرحوها بالبزاف في الباك، ولا وشنو هما الدروس اللي يطرحوا عليهم بالبزاف اسئله في الباك. ونبداو باول درس اللي راح يطيح ما نقولكمش 100% في الباك، مي يطيح بالبزاف في الباك، تربح عليه او موان نقطه اليوم ان شاء الله باذن الله. هيا نبداو على ربي. الوغ تكست هيستوريك هو نص تاريخي. نص تاريخي هذا كيفاش نعرفوه؟ كاين زوج ولا ثلاث مؤشرات اللي يخلونا نعرفوا بلي سي ان تكست هيستوريك ولا راني نقرا في تكست هيستوريك. اول حاجه لي دات ولي زيفينمون. كل دات، كل تاريخ معناتها التواريخ والاحداث. كل تاريخ تلقاو قدامه ان ايفينمون، حدث، ان في هيستوريك، حدث. معناتها كل شيء كل ما تلقى دات راح تلقى ايفينمون. هنا كاين سؤال يطرحوه بالبزاف في الباك، اللي يعطيو لكم فيه ان طابلو، ويقول لك يعطيك لا دات، يقول لك شنو هو ليفينمون ديالها. سؤال هذا كاع باش تجيب او موان زوج في الباك. دونك نعاود نولي التكست هيستوريك هذا نلقاه نعرفو بلي دات وبلي زيفينمون، بالاحداث. ولا تحب تكون سوري ساتان بلي راك في تكست هيستوريك، احبط لا برودكسيون اكريت، ليكسبرسيون اكريت، سوجي نيميرو 2 ماشي الكونت روندو، سوجي نيميرو 2 راح يقول لك اكتب اون برودكسيون اكريت، اون ريداكسيون على ان في هيستوريك. كيفاش تعرف ثاني؟ راح تلقى كلمه، هذوك زوج كلمات، ايستوار وانفورمي. كي تزيد تلقى ايستوار انفورمي راح تكونفيرمي بلي رانا نديرو في التكست هيستوريك، راه قدام التكست هيستوريك. والتكست هيستوريك هذا انا نقول لكم راح يطيح في الباك باذن الله، سورتو الا كان في موا دو جوان سوري ساتان يطيح باذن الله، يطيح. خاطر مازال ما جاش حتى باك ما طاحش فيه التكست هيستوريك، دائما يطيح التكست هيستوريك. هو اللي يطيح بزاف، علاه؟ خاطر فيه دروس بزاف وتقراو بوندون 3 ولا 4 موا تيري ماس كومبلي نتوما تقراو في التكست هيستوريك هذا. الوغ التكست هيستوريك هذا يشمل عده مجالات، دونك بليزيور في. يقدر يكون يحكي على سبور. هذا التكست هيستوريك ما تبقاش تستنى غير على الحرب، داكوغ. يقدر يطيح لك ليستوار تاع لو فوتبول، ليستوار دو لا ناتاسيون، ليستوار دي جوز اولمبيك، ليستوار تاع ليكونومي، ليستوار تاع الثقافه، ليستوار تاع الفن، ليستوار ليستوار. واش تفهم تاع دوكا؟ مي اون جينيرال راح يكون معظم النصوص اللي جازت في الباك راح تحكي على الحرب، على لاغير، سواء هنا في الجزائر
ولا خارج الحرب الباردة، الحرب الساخنة، الحرب العالمية الأولى. ولكن اون بلي يطيح بزاف ليستوار على ليستوار تاع الجزائر، الثورة التحريرية بالخصوص. الوغ النص التاريخي كاين بليزيور بيرسون يقدروا يكتبوه. دونك عندنا اللي يكتب النص التاريخي يقدر يكون ان ناراتور، كي نقول ناراتور معناتها راوي، يقدر يكون هيستوريان، اكريفان، اوتور، كاتب، ولا يكون صحفي. دوك نعاودو نقولو لهم. يقدر يكون الراوي لو ناراتور يقدر يكون في نفس الوقت شاهد، هو راهو يكتب في لو تيست. ويقدر يكون راوي ناراتور que ce soit historien ولا écrivain ولا auteur ولا peu importe، ويزيد يجيب لنا شهاده، يجيب لنا il rapporte un témoignage، يجيب لنا شهاده. معناتها كي نقول شهاده انا باغ اكزومبل كاتب نحكي على المؤرخ ولا نحكي على الثوره التحريريه، ما كنت زايد في الثوره التحريريه، واش ندير؟ نروح نجيب شهاده تاع مجاهد مازالو عايش دوكا ونحطو في النص تاعي. انا راني ندير في العمل تاعي تاع الراوي ونزيد ندخل الشهاده تاعي. داكوغ. دونك كيفاش نفرق بين لو ناراتور اي تيموان والناراتور بلوس تيموانياج؟ الوغ اذا لقيت في النص جو، نو، موا، مو، مون، ما، مي، اعرف بلي اللي راهو يروي كان شاهد في نفس الوقت، اللي راهو يروي كان بريزون في هذاك الوقت، معناتها شاف ليفينمون هذاك، عاش هذاك ليفينمون وراهو هو يحكي عليه. داكوغ. لو ناراتور بلوس تيموانياج، الراوي زايد الشهاده، هاد لا بيرسون تقدر تكون انايا وتجيب وحده تشهد، ولا يجيب واحد يشهد على لو سوجي اللي راهو يحكي فيه. ودون سو كالا انا اذا كنت راوي ناراتور ما كنتش حاضر، مي كاين ان اوتر تيموان، كاين واحد اخر كان بريزون اللي هو اللي راهو يدلي بالشهاده ديالو. وكيفاش نعرف بلي هنا راني في هاد لا سيتوياسيون؟ كي نلقى لي غيومي في النص. اذا لقيت لي غيومي في النص عارف بلي الهضره هذه اللي قالت لهنايا بين لي غيومي، الهضره هذيك ماشي تاع الراوي، الهضره هذيك تاع الشاهد ماشي الراوي، تاع الشاهد. دائما الهضره اللي تكون بين اونتر غيومي ماشي الهضره تاعنا، الهضره تاع انسان اخر، انسان واحد اخر. هكذا لي صح. هذه ليطاب لازم تفهموها مليح. نروحو دوكا للبرنامج تاع التكست هيستوريك. واش راح نقراو في التكست هيستوريك هذا؟ كاين دروس بزاف التكست، معناتها دوكا اللي مازال ما بداش واللي راهو ناوي يبدا يقرا ولا اللي راهو مبحر غير يتبعني. وهذو هما الدروس اللي راح يطيحوا لكم، ومعظمهم راح يطيحوا في الباك. ولا ماشي اول درس راح ندهم لكم دوكا بالترتيب على حساب الاهميه، على حساب لي كيسيون، الاسئله اللي طرحوا في الباك. معناتها نزيد نسطر عليهم باش تبازيو عليهم بالبزاف، خاطر هذوك هما الاسئله اللي يضلوا يطيحوا في الباك. اول درس اللي راح نركز لكم عليه هو لي سبستيتوت grammatique. Ou chouïa lexico et lexico, mais beaucoup plus grammatico. Les substituts هما البدائل، السؤال هنايا راني داير عليه ثلاث حصص في لاشين تاعي
تبعوهم. راح نزيد واحد اخرين خاطر هذا الدرس هذا راح يكون تحققوه في الوحده الاولى في البروجي 1، تحققوه في البروجي 2، تحققوه في البروجي 3. معناتها الدروس اللي تقراوهم لهنا راح يقدروا يلحقوكم في البروجي 1 ولا في البروجي 2 ولا في البروجي 3 ولا في البروجي 4 الا كنتو لي لونغ. دونك البدائل هذا السؤال كل باك مازال ما جاش حتى باك وما طاحش. يقول لك à quoi renvoie le la l'apostrophe, à quoi renvoie on, à quoi renvoie y, à quoi renvoie qui, à quoi renvoie que, à quoi renvoie etc. هذا السؤال كل باك يعطي عليه نقطه حتى زوج نقاط. ثاني درس اللي يحبل بزاف في الباك هما لي فيزي كومونيكاتيف. هذا الدرس يطرح عليه بزاف اسئله في الباك. هنايا لي فيزي كومونيكاتيف معناتها الهدف تاع الكاتب، علاش راه يكتب لنا في هذا النص، وشنو هما الاهداف، واش حاب يلحق لنا، لما حاب يلحق. ثالث درس ثاني حبل بزاف في الباك هي لوبجيكتيفيتي et la subjectivité. الموضوعية والذاتية. alors les visées communicatives نعاودو نولي لي فيزي كومونيكاتيف اليوم ان شاء الله في الليل باذن الله، في الليل ولا مع الفجر ولا وحده تاع الصباح زوج تاع الصباح راح نحط لكم درس على لي فيزي كومونيكاتيف. دونك تبعوني مليح، كاين بزاف تلاميذ اللي دايرين في بالهم كاين اون ولا دو فيزي. يقول لك الشيخ كاين شحال من تلميذ يقول لك الشيخ كاين دو فيزي برك. ابدا جامي. شوفوا لي سوجي تاع الباك ما كاش منها، كاع يقول لك فيزي انفورماتيف، نو راك غلط، ما كاش غير هذيك لا فيزي، كاين بزاف راح نمد لكم او موان 7 8 او موان لي فيزي ومن الباك ماشي الدروس اللي ندير فيهم في اليوتيوب ولا في لي كور ديالي دائما براتيك تاع الباك، ما نديرلكمش حاجه ما تخدموش عليها ولا ما تحفظوهاش ولا ما طاحتش في الباك. الوغ درس ثاني كيحبل بزاف. دونك قلنا لي فيزي كومونيكاتيف ان شاء الله اليوم باذن الله، لوبجيكتيفيتي لا سوبجيكتيفيتي غدوه ان شاء الله كل يوم ان شاء الله باذن الله، كل يوم راح نديرو فيديو منا ل 15 مي نكونوا كملنا كاع الدروس. لوبجيكتيفيتي لا سوبجيكتيفيتي غدوه ان شاء الله. درس يطيح بزاف لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف. لا فوا اكتيف لا فوا باسيف، المبني للمعلوم والمبني للمجهول. هكذا نورمالمون المبني للمعلوم معلوم والمبني للمجهول. ان شاء الله مانيش غلط ولا راني غلط ما نديروش عليه. عندنا لا فوا اكتيف لا فوا باسيف. هاد الدرس راني حطيته لو البارح ولا لو البارح حطيته في لاشين تاعي، اللي درتو في قناه تاع كور ديزان، انا عاود حطيته في لاباج تاعي. تبعوا هذا الدرس مهم بزاف ويطيح بزاف في الباك، يطيح بزاف في الباك سورتو في التكست هيستوريك. مع هذا الدرس راح ندير لكم الازمنه تاع لو فيرب اتر لا لوكسيليير اتر زائد البارتيسيب باسي بلوس لو بارتيسيب باسي. علاش راح ندير هاد الجوج دروس هادو راح نضيفهم ان شاء الله؟ لخاطر الازمنه والبارتيسيب باسي يمشيو مع لا فوا اكتيف لا فوا باسيف. وشنو تاني؟ 5 سؤال بزاف يطرحوه لو شون ليكسيكال. واحد الدرس بسيط بزاف ساهل بزاف. لو شون ليكسيكال الحقل اللغوي. هذا في 5 دقائق تقدر تفهموا ان شاء الله. وهنا كنديروا هذا الدرس هذا نعطيكم مجموعه من الكلمات اكثر من 100 كلمه تتعاود بزاف كيكون عندكم لو تكست هيستوريك، تعاود الالفاظ والمصطلحات اللي يطيحوا بزاف في التكست هيستوريك. تبعوني لهنايا شون ليكسيكال قلنا الحقل اللغوي. عندكم ثاني لو سون دي تندار  ماركيهم هادو انوطيهم وحاسبوني عليهم. عندكم لو ديسكور ديريكت
discours indirect. Alors discours direct, discours indirect, الحديث المباشر والحديث الغير المباشر. الحديث المباشر والحديث الغير مباشر. هذا الدرس ثاني كيتحبل بزاف في الباك، يتحبل بزاف في الباك ثاني في البروجي ماركيو عندكم. وهذا الدرس تاع الديسكور ديال الديسكور انديريكت راني درتو في قناه كور دي زاد، لكن ما خدمتوش كيما لازم الحال، كنت شويه تعبان درتو في الليل عيان شويه. راح نعاودو بطريقه جد بسيطه وبالتدقيق ونجاوب على كاع الاسئله اللي طرحت لي في الفيديو القديمه اللي درتها في كور دي زاد. هذا باش نجاوبوا على الاسئله ثاني اللي نطرحوا. نتوما ما تنساوش كي تشوفوا لي فيديو طرحوا الاسئله، نجاوب على كل الاسئله باذن الله ان شاء الله، اسئله اللي تخص الدرس. بون نكملوا. قعدوا تبعوا معايا حتى لافان، خاطر راح ندير لكم في الاخر، راح ندير لكم نقطه مضمونه في الباك ان شاء الله. دونك تعرفوا تاع واش وطيح ثاني بزاف، يطيح السؤال الاول في الباك. الوغ قلنا ديسكور ديسكور انديريكت. عندنا الازمنه، عندنا نديرو شحال وصلنا 7 هنايا، باك 8. عندنا البريزون، شوفوا لو بريزون، ماناش راح نديرو لو بريزون جو تو il elle ايتترا، خاطر راح نديرو في الازمنه، راح نديرو ان شاء الله لي فالور تاع البريزون. علاش الكاتب استعمل البريزون او يحكي في الباسي، علاش استعمل البريزون، علاش استعمل الكونديسيونيل، علاش استعمل لامبارفي، وعلاش استعمل الباسي سامبل. نقول هنا راح نحكيو على لي فالور دو سي طون، لي فالور علاش الكاتب استعمل هاد الازمنه هادي. داكور، هادو نديرو عليهم حصه ولا زوج. 9 لي بروسيدي اكسبليكاتيف. لي بروسيدي اكسبليكاتيف، شنو هما لي بروسيدي اكسبليكاتيف؟ لي بروسيدي اكسبليكاتيف هما طريقه الشرح ولا طريقه الكاتب في التعبير تاعو. اسكو يستعمل لا كومباريزون، اسكو يستعمل لا ميتافور، لا فونكسيون، لا ديفينيسيون، لي نيميراسيون ايتترا. هذا الدرس يحبل بزاف، خاصة يديروا لكم هكذا زوج نقاط، يقول لك هاد زوج نقاط هادو تاع واش، تاع لي نيميراسيون، تاع لي ليلوستراسيون، تاع لي زيكزومبل، تاع ايتترا. هاد الدرس ثاني مهم جدا يديروه في الباك. اخر درس اللي مازال ما تلاقيتش به هذا في الباك، مازال ما تلاقيتش به سانسيرمون، هي لا نوميناليزاسيون. لا نوميناليزاسيون سانسيرمون ما طاحش، انا مشفتوش طاح في الباك. وكاين درس اخر، ماشي اخر درس هذا، كاين لا كوز اي لا كونسيكونس. هذا هو اخر درس اللي راح نشوفوه في سلسله من الفيديوهات. داكور، لا كوز السبب، لا كونسيكونس النتيجه. دونك هادو هما الدروس اللي لازم تبازيو عليهم في لا ريفيزيون ديالكم. داكور، دونك تبعوني كل يوم، راح تدخل لكم اون فيديو حتى 2 فيديو الى سلزم الحال. دوكا قريب راح نكملوا، راح نشوفوا سؤال يطيح تقريبا في كل لي سوجي تاع الباك، تكست هيستوريك. وشنو هو السؤال؟ سؤال بسيط جدا، ما لازمش تضيعو، ما لازمش ياخذ لك ان بوان. يقول لك l'auteur ولا le personnage du texte. يدير لك هكذا اي زوج نقاط يقول لك اسكو راهو historien، اسكو راهو journaliste،
باسكو راهو تيموان. يقدر يعطيك جوج واحد اخرين ويقول لك تيمون، ولا يعطيك جوج واحد اخرين ويقول لك جورناليست. ولا ليسونسيال هاد الثلاثه في معظم الاحيان هادو هما ثلاث اجوبه اللي لازم ديرهم. معظم الاحيان تقريبا كاع لي باك هادو هما ثلاث لي 3 بروبوزيسيون، هادو هما اللي بروبوزيهم في ثلاثه داكور مع جوج واحد اخرين ولا مع ثلاثه واحد اخرين. الوغ كيفاش تعرف بلي كلوتور راهو هيستوريان، كيفاش تعرف راهو جورناليست، كيفاش تعرف راهو تيمون؟ اول حاجه نبه عليها لازم تركزوا دابور لهنايا. اسكو او حبنا يعطينا او حبنا نمدوا اون ريبونس جواب على لوتور ولا على لو بيرسوناج؟ اتونسيون راه يطرح ديجا في الباك بزاف كنخدم لهم. او عندي سوجي تاع باك اسيا دو بار لو بلان دو لالجيري، ماشي عندي سنه لهنايا سمحوا لي والله نسيت العام اللي جاز في هذا الباك. هنا واش قال لك؟ شوف السؤال الاول قال لك جميله بريكي هذه كانت بيرسوناج، كانت شخصيه في النص، يقول لك جميله بريكي اي اون هيستوريان مؤرخه، ان تيموان شاهده، ولا اون انسيان كونداني ا مور، ولا كان محكوم عليها بالاعدام. بزاف تلاميذ داير كي درنا لا ريفيزيون كي كنا نقراو في المسيد، بزاف تلاميذ كي حلينا هذا لو سوجي جميله بريكي داروا في بالهم هي لوتور، هي الكاتبه، هي اللي كتبت النص. لا لازم نركز مليح نفرق بين لوتور اللي كتب النص اللي راح نلقاه في لاسورس من تحت كامل، والبيرسوناج اللي راهو داخل النص. دونك هذه بالك كنت ندخلكم فيها خاطر صارت بزاف في الباك وتتكلخ بزاف وما تفيقولهاش. لازم تركزوا اول حاجه، هذا هو الامر المهم في قبل ما نجاوبوا، خاطر هنا راه عندك نقطه ما لازمش تريح. هذه اول نقطه لازم تجيبها في الباك. الوغ نعرفوا بلي راهو هيستوريان كي نلقى هذا شوف مليح معايا، نلقى هنايا عنوان الكتاب، عنوان الكتاب قبل عنوان الكتاب هنا انا قلت لكم هيستوريان، هنا نلقى لو نون ديالو، الاسم ديالو، ومن بعد عنوان الكتاب. باش تعرفوا بلي هيستوريان عنوان الكتاب زائد شوفوا واش راح تلقاو مكتوب او دي ولا اي دي، ولا راح تلقاو ايديسيون سينغولي ولا بلوريال، اوز ايديسيون ولا ايديسيون معناتها هنايا دار النشر. اذا كانت عندكم هنا دار النشر او معناتها راهو هيستوريان. مور ليديسيون راح تكون اون دات، ولا دات اللي هنا تكون السنه، هذا مثلا سنه 1900 باغ اكزومبل 80. هكذا ليكيب نعاود كي يكون هيستوريان لازم يكون عندكم لو نون بلس عنوان الكتاب بلس دار النشر، ايديسيون دار النشر تلقاوها اي دي ولا ايديسيون، بلس اون دات تاريخ اللي هي سنه. هذا معناتها هكذا. دوكا نروحو جورناليست. باش نعرفو بلي رانا مع ان جورناليست توجور نروح لا سورس. هنا راني في لا سورس، دونك هنايا لا سورس المنبع منين جبنا لو تكست هذا لا سورس، رانا في لا سورس. جورناليست كيفاش نعرف جورناليست؟ نلقى لو نون ديالو، اسم ديالو باغ اكزومبل منير شبوه زائد هنا واش راح نتلقاو هنايا اسم لو نون تاع واش؟ تاع جورنال تاع اون ريفو، ان ماغازين، ان سيت ويب اتسيتيرا. بلس هنا ما راح نلقاو ليديسيون، ماشي راح تكون ليديسيون، ما تكونش ليديسيون هنا، ما كانش ليديسيون. راح تلقاو موراها اون دات، تاريخ لهنايا، والتاريخ هذا ما كنتش راح نلقاو السنه برك، راح نلقاو سوا لو موا ولا لو موا بلس لاني، شهر زائد سنه، سورتو كي يكون اون ريفيو ولا ان ماغازين. ولا تلقاو لا دات كومبليت 13 ماي
2019 هكذا تكون سيغ اي سيغتان بليك ماشي هيستوريان كيما تلقاش ليديسيون هادي هكذا ليكي. اخيرا نروح للتيمون. هنا التيمون لازم نعاود نرجعكم لوتور و لو بيرسوناج. اتونسيون لو تيمون هو شاهد ولا شاهده، شاهد ولا شاهده في زوج. تيمون تيمون هذا كيفاش نلقاوه؟ اذا كان بيرسوناج، اذا كانت شخصيه، اذا كانت شخصيه كيفاش نعرفوا بلي راهي تيموان؟ نلقاوها داخل لي غيومي. معناتها الا كانت شخصيه هذا التيموان هذا نلقاو الهضره تاعو داخل لي غيومي، داخل هنا داخل داكور داخل. اذا كان الكاتب لوتور، اذا كان لوتور الكاتب، اذا كان الكاتب واش راح نلقاو؟ باش تعرفوا بلي يكون تيموان راح نلقاو جو، مو، موا، نو، نوتر، نوتر، مون، ما، مي. هادو راح تلقاوهم. دونك سو كارا تعرفوا بلي الكاتب لهنايا راهو تيموان. واذا لقيتو في النص جو مو موا ايتترا معناتها الكاتب راهو تيموان. ولا لقيتو في النص وقال لك لو بيرسوناج دو تيكست اي معناتها الشخصيه اللي راهي في النص وشنو؟ اسكو راهي هيستوريان مؤرخه ولا جورناليست ولا تيموان؟ هنايا باش تقدر تقول تيموان لازم تكون الهضره تاعها لازم تكون داخل لي غيومي باش تقدر تقول عليها تيموان. الا ما كانتش الهضره تاعها داخل لي غيومي ما راهيش تيموان. هكذا ليكي فوالا. دونك هذا نقطة، وهذه النقطة ما لازمش تضيع لكم، ركزوا مليح فيها. أنا كملنا اليوم مع هاد لا فيديو نحكم جواه بالك الخمسة جواه ربعة هكذا بري إن شاء الله إلا بربي. بارطاجيو لا فيديو، خلوا الفائدة تاعهم، وما تنساوش تابوني باش يطلع لكم دايما جديد. وكل يوم باذن الله ان شاء الله راح نحط لكم اون فيديو على الدروس اللي حكينا عليهم من قبل. هكذا ليكي نقول لكم السلام عليكم، صحتكم و توتالور ولا دابا ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم، بقاو على خير. قبل ما ننسى اكتبوا لي في لي كومونتير لي كيسيون ديالكم نجاوب عليهم باذن الله. ولا كتب ربي سواء ندير لكم اون فيديو ونجاوب على نكتب كاع الاسئله ونجاوب عليهم في لايف ولا نجاوب عليهم في اون فيديو ولا نجاوب عليهم في لي كومونتير الا كان عندي وقت افيك بليزير ماشي مشكل. السلام عليكم، بقاو على خير.